السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي. سنكمل معا سلسلة متى وكيف تستعمل كل زمن في الفرنسية. الدرس الماضي كان عن الماضي المركب لو باسي كومبوزي. أتمنى أن تكونوا قد استوعبتموه ولم يبقى لديكم أي مشكل في استعماله. هذا الدرس سيكون عن زمن لامبارفي أو ما يسمى بالماضي الناقص. سبق وأن وضعت درس مفصل عن الماضي الناقص لامبارفي لمن أراد الرجوع إليه، فهو في القناة. يتكون من جزئين، الجزء الأول فيه متى نستعمل هذا الزمن، والجزء الثاني كيف نستعمله، أي كيف نصرف الأفعال في هذا الزمن. إذن سيكون الهدف من هذا الدرس هو إعطاء الفرق ما بين l'imparfait و le passé composé. l'imparfait و le passé composé هما زمنين في الماضي، كلاهما في الماضي، لكن هناك فرق بينهما، فرق في استعمالهما. هذا ما سنراه في درسنا اليوم. قبل أن نرى الفرق ما بين le passé composé و l'imparfait في استعمالهما، سوف نقوم بمراجعة سريعة لمتى نستعمل l'imparfait الماضي الناقص. l'emploi de l'imparfait. نستعمل l'imparfait لنعبر عن حدث استمر لمدة طويلة في الماضي. هذه المدة غير محددة، أي أن هذا الحدث وقع في زمن لا نعرف بدايته ولا نهايته. مثال: Quand j'étais petite, j'adorais manger des glaces. عندما كنت صغيرة كنت أحب أن أكل المثلجات. Quand j'étais petite, j'adorais manger des glaces. نستعمل كذلك l'imparfait لكي نعبر عن حدث تكرر وقوعه في الماضي، أي بمعنى العادات التي كانت لدينا في الماضي، وكذلك لنحكي عن ذكريات أفعال كنا نقوم بها في الماضي. مثال: Je faisais toujours les achats dans cette boutique. Je faisais toujours les achats dans cette boutique. كنت دائما أشتري من هذا المحل. إذن هذه كانت عادة لدي في الماضي، كنت دائما أشتري من هذا المحل. Je faisais toujours les achats dans cette boutique. نستعمل كذلك l'imparfait لكي نصف مشهدا أو منظرا رأيناه في الماضي. مثال: La nature était adorable. Le soleil brillait et l'eau était calme et douce. La nature était adorable. الطبيعة كانت رائعة، كانت جميلة. Le soleil brillait. الشمس كانت تلمع. Et l'eau était calme et douce. والماء كان هادئا وعذبا. ونستعمل كذلك l'imparfait لوصف حالة شخص في الماضي، وغالبا نستعمل le verbe être لوصف الحال لأنه يعتبر فعل الحال. C'est un verbe d'état. مثال: Il était très content. كان فرحا جدا. Il était très content. Il était tout petit. كان صغيرا جدا. Il était tout petit. وكذلك لوصف حالتين في نفس الوقت. مثال: Je lisais mon livre pendant qu'il regardait le film. كنت أقرأ كتابي بينما كان هو يشاهد الفيلم. وصف لحالتين في نفس الوقت. Je lisais mon livre pendant qu'il regardait le film. وأخيرا لدينا حدثان ماضيان، أحدهما وقع أثناء استمرار الآخر. مع المثال سيكون ذلك مفهوم أكثر. Je lisais mon livre quand il a téléphoné. Je lisais mon livre quand il a téléphoné. لاحظوا هنا الحدث الأول الذي يعبر عن حالة. Je lisais mon livre. كنت أقرأ كتابي.
هذه حالة، كنت جالسة وأقرأ كتابي. Je lisais mon livre. Quand il a téléphoné. هنا جاء حدث وقع أثناء استمرار الحدث الأول. Quand il a téléphoné. عندما اتصل. إذن هنا استعملنا le passé composé. في الحدث الأول الذي يعبر عن حالة استعملنا l'imparfait. Je lisais mon livre. والحدث الذي وقع بعده استعملنا le passé composé. Il a téléphoné. وكأن الفعل أو الحدث الثاني يأتي ليقاطع الحدث الأول الذي كان مستمرا في الزمن. إذن في هذه الجملة سيتضح لكم الفرق الواضح ما بين le passé composé و l'imparfait، بحيث أن l'imparfait je lisais mon livre هو حدث استمر لمدة من الزمن وليس له وقت محدد، كنت أقرأ كتابي. بحيث le passé composé il a téléphoné هو حدث محدد ولحظي، يعني وقع في لحظة واحدة وانتهى مباشرة بعد وقوعه، وهذا هو الماضي الذي تحدثنا عنه في الدرس الماضي. إذن من هنا نستنتج أن l'imparfait هو زمن الوصف، يعني نستخدمه دائما لوصف حالة في الماضي. مثلا إذا سألك أحد ماذا كنت تفعل في المنزل، Qu'est-ce que tu faisais dans la maison؟ ستجيب ب كنت ألعب مع ابني. مثلا Je jouais avec mon fils. كنت أقرأ كتابا. Je lisais un livre. كنت أشاهد فيلما. Je regardais un film. إذن أصف حالتي في الماضي. وكذلك هو زمن العادات في الماضي، بحيث مثلا إذا أردت أن أقول كنت دائما أسافر كل نهاية أسبوع، سأقول je voyageais toujours chaque week-end. إذا أردت أن أقول مثلا كنت أخرج مع هذه الصديقة، يعني هذه عادة كانت تتكرر، je sortais toujours avec cette amie. أما بالنسبة للماضي المركب le passé composé، عندما يسألك أحد مثلا ماذا فعلت البارحة، Qu'est-ce que tu as fait hier؟ ستجيب J'ai lu un livre. قرأت كتابا. إذن هنا الفرق هو أني أريد أن أعبر عن حدث قمت به في الماضي وليس عن حالة لي في الماضي. كما تلاحظون الفرق يكون في التعبير. كنت أقرأ je lisais وقرأت j'ai lu. بالنسبة للامبارفي نستعمل دائما فعل كان، كنت، كانوا. مثلا عندما أريد أن أقول بالفرنسية كنت أقرأ، سأقول je lisais، أي سأستعمل l'imparfait. كنت أقرأ je lisais. عندما أريد أن أقول قرأت، سأستعمل عندئذ le passé composé وسأقول j'ai lu. مثلا عندما أريد أن أقول كنت أحب، سأقول j'adorais، سأستعمل هنا l'imparfait. عندما أريد أن أقول أحببت، سأستعمل le passé composé j'ai adoré. عندما أريد أن أقول كنت أفعل، سأقول je faisais. بينما عندما أريد أن أقول فعلت، سأقول j'ai fait وسأستعمل le passé composé. هكذا تكون قد ميزتم بين le passé composé الماضي المركب و l'imparfait الماضي الناقص. وصدقوني مع المدة ومع تقدمكم في اللغة ستصلون لدرجة لن تفكروا متى ستستعملوا هذا الزمن أو الزمن الآخر، بل سيكون هذا طبيعي بالنسبة لكم وستعتادون استعمال كل زمن في وقته بدون تفكير. هذا تمرين بسيط للدعم يتكون من 4 جمل سوف تختارون فيه الفعل مصرف في l'imparfait أو le passé composé. Hier, les enfants passaient ou ont passé toute la journée
à regarder la télé. البارحة الأطفال أمضوا اليوم كله في مشاهدة التلفاز. إذن هل سنقول passé أو en passé؟ Pendant mon enfance, je détestais ou j'ai détesté aller chez le dentiste. Pendant mon enfance, خلال طفولتي كنت أكره الذهاب إلى طبيب الأسنان. Aller chez le dentiste. إذن هل سأقول je détestais أو j'ai détesté. Quand tu étais jeune, tu faisais ou tu as fait du sport. عندما كنت شابا كنت تمارس الرياضة. إذن هل سنقول tu faisais أو tu as fait. Elle révisait ou elle a révisé ses leçons quand sa mère l'appelait ou l'a appelé. إذن هي كانت تراجع دروسها عندما نادتها أمها. يمكنكم كتابة الإجابة أسفل الفيديو في التعليقات وسأقوم بتصحيح كل إجابة. بالنسبة لكيف نصرف الأفعال في l'imparfait, la forme de l'imparfait, سأعطيكم مثال le verbe acheter. J'achetais, كنت أشتري, tu achetais, كنت تشتري, il و elle achetaient, كان يشتري أو كانت تشتري, nous achetions, كنا نشتري, vous achetiez, كنتم تشترون, il و elle achetaient, كانوا أو كنا يشترين أو يشترون. إذن بالنسبة للنهاية الخاصة بالimparfait فهي AIS بالنسبة لجو, AIS بالنسبة لتو, AIT بالنسبة لإل و elle, IONS بالنسبة لنو, IEZ بالنسبة لفو و AIENT بالنسبة لإل و elle. إذن لصرف أي فعل في زمن الماضي الناقص l'imparfait نقوم فقط بحذف النهاية ER ونعوضها بالنهايات التي أمامكم. وإذا أردتم يعني تفصيل أكثر في تصريف الأفعال في l'imparfait فهناك درس l'imparfait سبق أن وضعته فيه تصريف الأفعال في هذا الزمن بالتفصيل. أما على مستوى النطق فنجد نفس النطق بالنسبة لجو وتو وإل للمفرد وإل للجمع بحيث نجد le son est في الأخير. J'achetais, tu achetais, il achetait, il achetait. نفس النطق. et لدينا le son est. الاختلاف يوجد في nous التي تنتهي ب ION ولدينا le son ION و vous لدينا le son IE. achetiez, achetions. هذا هو الاختلاف. إذن أصدقائي أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس واستوعبتموه. إذا أعجبكم الفيديو واستفدتم منه لا تنسوا أن تضغطوا لايك للفيديو وتشاركوه مع الأصدقاء. وإلى فيديو آخر والسلام عليكم.